السلام عليكم حبيباتي، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ كدايرين مع الصحيحه؟ كلشي مزيان؟ نتمنى كاملين على خير وبخير وبصحه جيدة يا ربي. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد ان شاء الله، vlog جديد ان شاء الله. يعجبكم هذا الفيديو يا ربي، يكون خفيف ظريف على قلوبكم كبيداتي. شكرا لكم على الدعم ديالكم، جزاكم الله كل خير. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. كما شفتوا حبيباتي، هنايا صايبت واحد الكويس ديال اتاي انا والزوج ديالي، ودرت معاهم هاد الحريشات هادو، حطيت معاهم نشربوا كويس تاتاي وانا معاكم ان شاء الله. كبيداتي، راه من الصوت ديالي غتعرفوني راني عيانه، ولكن قلت لا، البارح ما حطيتش، لا ارى نوض نحط باش ما نغيبش بزاف. وشكرا لكم بزاف كبيداتي، جزاكم الله كل خير على الكلمات الزوينين ديالكم في حقي، جزاكم الله كل خير، الله يحفظكم. حبيباتي، كما شفتوا غادي نشارك معكم المكرونه اللي هي غادي ندير فيها. عندي هذه مطيشه مقطعه، وعندي البصل مفروم، وعندي الفليفله مفرومه، وعندي هذه الثومه اللي كتبان لكم هي، وعندي هنايا الكفتة ياك، وعندي هنا كبيداتي كما شفتوا هنا هذه الدبس فليفلي الصلصه، وهذه حتى هي هذا مطيشه ديال الحك مصايبه باليدين، وها عندي البزار وعندي الملحة وهذا والزيت. ها هو الزيت كبيداتي غادي نديرو فيها، ومع هاد شو سميتو، مع هاد السباغيتي ان شاء الله. كنت غادي نديرها البنات وقلت نشارك معكم ان شاء الله باذن الله. ها انتم معايا كبيداتي، راني شاده التليفون غير بيدي. يا بسم الله، غادي ندير هذا. انا كنقلي البنات كلشي كنقليه، عندي هذا كنقلي انا كلشي، كنديرو في دقه بصله وكلشي، وغير شوية باش ما كتجيش تعجن داك الخضره، باش كتبقى شوية شاده. المهم نكمل لكم ديال الزيت وشو سميتو. غادي نقلي اللحم هو الاخر، غادي ندير غير لهاد كلشي، الثومه وداك سميتو كامل غادي نحطو كما شفتوا حبيباتي. وغادي ندير دابا هذا شو سميتو، الملحة كده، وغادي نخلي غير هذا شوية شوية يبدا يتقلى، هذا شوية يبدا يتعلق مع بعضياته، وعاد غنلوح عليه المعجون هذا وهذا والكفته هي الاخرى نزيد عليه ان شاء الله. وهانتم معايا كبيداتي. ها هي حبيباتي بدات كتغلي، شفتوها غتقلى غير مزيان، وغنلوح على مطيشه والكفته. ها هو نطلق les pâtes كبيداتي، ها هو كيتها، بسم الله. المهم غادي نكرر داكشي، صافي ما بقى والو. مع هذا الطنجره كيتضبب. غادي نخلط. هذا كله كيتضبب البنات التليفون. المهم حبيباتي، ها هي سباغيتي كتسلق، غادي تسلق البنات، وهذه سميتها هي باقا كطيب ان شاء الله، ونحط ان شاء الله باذن الله المرحلة الاخيرة ان شاء الله. ها هو حبيباتي، ها هي سباغيتي كي جات. شي البنات كي كتجي تبارك الله، جات هائلة البنات، هاي كتبان لكم جات تبارك الله غزاله البنات، الله ما كتسخاو تشبعوا منها ما شاء الله تبارك الله. ايوا بصحتكم وريحتكم، وسمحوا لي البنات الا كنت شهيتكم، سمحوا لي بزاف حبيباتي. لا شي وحده حامله ولا كتوحم، سمحوا لي بزاف، جزاكم الله كل خير، حقكم في الجنة حبيباتي، وشكرا لكم بزاف، جزاكم الله كل خير. كنشكركم على التفاعل ديالكم معايا، مع كلشي كلام زوين، كلشي، جزاكم الله كل خير حبيباتي. استودعكم الله التي لا تضيع ودائعه، شكرا لكم بزاف، جزاكم الله كل خير. كنتمنى حبيباتي هذا الفيديو يكون خفيف ظريف على قلوبكم ويكون عجبكم ان شاء الله باذن الله. وما تنساوش حبيباتي بارطاجوا لي قناتي مع اهلكم وصحابكم ان شاء الله، هكا تكبر العائلة ديالنا ان شاء الله يا ربي، علاش لا. وجزاكم الله كل الخير، والله يجعلها في ميزان حسناتكم يا ربي يا ربي. يا الله، بسلام عليكم. نتمنى هذا الفيديو يكون خفيف ظريف.